لا نريد فلان همه ياك. ولكن باللي طلع هذا السيد دابا الحكومة اش داروا؟ جروا واصبح مستشار، الشفار اصبح مستشار. هذا عيب، هذا عار، هذا عيب، هذا عار، والشفار مستشار. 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 غير مزيان باش نفهموا، يعني واحد باختصار الكلمة ديالي انا باختصار، ان خاص الشعب المغربي يفهم ان هاد الحكومات اللي كيطلعوا ما عندهم لا ناقة ولا جمل. مشكلتنا ليست مع الاحزاب، فلتفهموها. المخزن الان يحاول خلق صراع بين ابناء الشعب. هذوك الناس في الاحزاب ابناء الشعب تم توريطهم، اما صراعنا الحقيقي مع 12 عائلة اللي مفقره الشعب المغربي. الشعب المغربي علاش فقير؟ علاش كتمشي للسبيطار كتلقى حالته كي دايرة؟ علاش الطرقان دايرة هكا؟ لان 12 عائلة الفلوس ديال البلاد كلهم سرقوها وخرجوها برا. راه ما كايناش فلوس في البلاد، راه ما يمكنش يكون رواج اقتصادي والفلوس ديال البلاد كلها خرجت سرقوها ما خلاو والو. حنا النظام اش كيحاول يدير دابا؟ كيحاول ما امكن يدير الماكياج. شي واحد بحال شي واحد مريض فيه السرطان، الخلايا السرطانية اش كنجيو خاصنا نحيدوها ياك. هما اش كيديروها؟ كيديروا لها الدواء الحمر. دابا كيحاولوا ما امكن يديروا الدواء الحمر باش يكتبوا على الشعب. واحد لا تصدقوا انتخاباتهم. هذا الشيء دابا اللي طلع دابا، هذا الحزب اللي طلعوه دابا حنا ما عندناش معاه مشكل. طيب نفترض صوت الشعب على شي واحد مزيان ياك طلع، ولكن راه ما عنده ما يدير. كتسمعوا بحكومة الظل، يلاه بديتو كتسمعوها. حكومة الظل كاينه منذ الاستقلال بين قوسين السوري. هاد حكومة الظل هي اللي كتحكم البلاد. هادوك غير ديكورات، وتا بحكم الدستور، تا بحكم الدستور ما عندوش صلاحية يدير شي حاجة. يعني بلا ما تبقاو تسناو. حركة 20 فبراير كتقول لكم انتخابات مسرحية الشعب المغربي بارك عليكم. صافي باختصار ما غاديش نطول عليكم. وواحد الامر، واحد النقطة مهمة اريد ان اوجهها للسلطات ياك.